مرحبا بكم معنا. الفيديو ديال اليوم هو جواب ديال واحد المتابع، قال لي بان عنده هذا النوع ديال الماكينة وول سوبر تاب. المشكل اللي قال لي عنده هو ان الماكينة اللي عنده هذا النوع ديال وول سوبر تاب يعني فيها الضجيج، يعني فيها التبرزيط بزاف، يعني فيها الصداع بزاف. في هذا الفيديو غنجاوبوا جواب يعني تطبيقي باش كلشي يستافد. خويا، الماكينة ديال هذا النوع اللي كيكون وول سوبر تاب، يعني غنوريك المشاكل اللي كيخلوا الماكينة كيكون فيها صداع بزاف. اول حاجة، غنفتحوا هاد الغطاء ديال الماكينة باش نوضحوا للمتابعين مزيان باش كلشي يستافد ان شاء الله. كما كتلاحظوا فيها ثلاث الفيسات الفوق، كنحيدوا دوك الفيسات. كما كتلاحظوا هذا هو الداخل ديال الماكينة وول سوبر تاب. المشكل الاول اخويا اللي كيدير الصداع هو انك ملي كتخدم ماكينة بهذه الطريقة، هذا ال réglage هنا الا كنتي زايد بزاف يعني في la rentrée ديال هذه الماكينة بحال هذا الشكل هذا، كما كتلاحظ كتحاول تنقص غير شوية من la rentrée باش كتعطيك يعني كتحيد الصداع. الا ما تحيدش حاول تشوف هاد الفيسات اللي كيكونوا هنا، وحتى هما الا كانوا يعني ما مزيرينش كيديروا الصداع. نوريك طريقه عملية دابا، غنحاولوا نفتحوا هاد الفيسات وتلقاو ونبان لكم الفرق. كما لاحظتوا معنا يعني حتى هاد الفيسات ملي كيكونوا يعني مرخوفين ما مزيرينش بزاف كيعطوا الصداع. غادي نردوا نزيروا هاد ال vis، ودابا غنديماريو. كما كتلاحظوا معنا يعني كما قلنا، المشكل الاول هو الا كان هاد ال réglage يعني زايد فيه بزاف غيعطيك صداع. الا كانوا هاد الفيسات اللي هنا ما مزيرينش حتى هما كيعطوك صداع في الماكينة ديال هاد النوع ديال سوبر تاب. وحتى هاد الفيسات اللي كيكونوا هنا في الجنب اللي كيشدوا هاد الحديدة هادي حتى الا كانوا مرخوفين كيعطوا صداع. هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى انني نكون جاوبت بطريقة اللي هي واضحة. شكرا على المتابعة.